سيدنا وسندنا وسند الكائنات عبد الله ونبيه ورسوله الأكرم صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما ثم صعد إلى سدرة المنتهى إنها جنة المأوى دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ثم أوحى إلى عبده ما أوحى ونشهد أن وسيدنا أسعد الكائنات أشرف الخلق عند الله أنور الخلق عند الله محمودا مقصودا مطلوبا محبوبا حبيا حبيبا طبيبا نصيبا كريما أطبب الخلق وأنذر الكائنات بشيرا ونذيرا للكائنات أسوة قدوة رأفة شفقة كافة للناس بشيرا ونذيرا وأمينا وكريما وجميلا وأصيلا أحسن الخلق عند الله أفضل الكائنات أشرف الكائنات أجدر الكائنات أكبر الكائنات أولاه والأعلى هو الأجلى هو الأتقى هو الأزكى هو دليلا وخليلا وجميلا وأصيلا وأمينا كريما هاشميا عربيا هنديا تركيا رزيا وليا وجليا وجميلا وكريما وعصيبا ونصيبا وطبيبا ونذيرا سبحان الله سبحان الله ونشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا
ونشهد أن سيدنا ومستندنا ومستند الخلق عند الله عبدك ونبيك ودليلك وخليلك وجميلك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما وتكريما وتعظيما وتعليما وتنويرا وتبشيرا وتقريرا وتحريما وتعليلا وتفسيرا ثم نشهد أن سيدنا سيدنا قريبنا سيدنا شفيعنا سيدنا نبينا سيدنا ولينا سيدنا عليا ووليا ورفيعا وبديا ونبيا ورسولا وأصولا أبي بطولا ومعصوما ومخدوما ومحبوبنا ومحبوب ربنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله أولا وآخرا وذاكرا وشاكرا وصابرا والحمد لله له الحمد والمجد والمدح والذكر والشكر والثناء والحمد لله الحمد لله على كل حال الحمد لله أولا وآخرا الحمد لله ظاهرا وباطنا الحمد لله بالحمد الحمد له الحمد بالحمد الحمد له الحمد بالمجد الحمد له الحمد بالمجد الحمد له الحمد وله الكبرياء الحمد لله وله الثناء الحمد لله له